أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا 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 الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى العظام كيف ننشزها وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره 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 ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره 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 إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا القبور بعثرت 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 وإذا القبور بعثرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت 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 وإذا القبور بعثرت. إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت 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 وإذا القبور بعثرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت
وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كفرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الموءودة سئلت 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 بأي ذنب قتلت بأي ذنب قتلت وإذا الموءودة سئلت وإذا الموءودة سئلت وإذا الموءودة سئلت وإذا الموءودة سئلت وإذا الموءودة سئلت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور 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 وما أنت بمسمع من في القبور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور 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 يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره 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 ثم إذا شاء أنشره. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت
وإذا القبور بعثرت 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 علمت نفس ما قدمت وأخرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور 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 وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر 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 ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر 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 حتى زرتم المقابر. اللهم أبدل كل سحر مدفون في القبور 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 اللهم أبدل كل سحر في قبر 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 اللهم أبدل كل سحر مدفون في القبور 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 اللهم أبدل كل سحر في قبر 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 اللهم أبدل كل سحر في مسجد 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 في قبر اللهم
أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر في مجد في قبر اللهم أبتل كل سحر دافنوه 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 اللهم أبتل كل سحر مدفون عند البيوت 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 بسم الله يبتل كل سحر مدفون تحت الأعتاب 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 بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر بسم الله العظيم الأعظم بسم الله يبتل كل سحر مدفون تحت الأعتاب بسم الله يبتل كل سحر مدفون في القبور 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 بسم الله يبتل كل سحر في مجد في قبر بسم الله يبتل كل سحر في مجد في قبر بسم الله يبتل كل سحر مدفون في مجد في قبر بسم الله يبتل كل سحر مدفون في مجد في قبر بسم الله بسم الله بسم الله يبتل بسم الله يبتل بسم الله يبتل كل سحر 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 مدفون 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 عند البيوت بسم الله يبتل كل سحر مدفون عند القبور بسم الله يبتل كل سحر مدفون عند القبور بسم الله يبتل كل سحر مدفون عند البيوت بسم الله بسم الله بسم الله العظيم الأعظم يبتل كل سحر مدفون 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 في مجد في قبر بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر يبتل كل سحر مدفون عند القبور بسم الله يبتل كل سحر مدفون عند القبور بسم الله يبتل كل سحر مدفون عند البيوت بسم الله يبتل كل سحر مدفون عند البيوت بسم الله يبتل كل سحر مدفون عند القبور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس